بودكاست في إطار محاربة عقلية المرأة. إذا غنبداو هذا البودكاست غير اون اكسبيريونس. الهدف هو اننا في بلاصه ما نبقاو عاطينا للتكاوز نتعلموا شي حاجه، خصوصا في هذه المرحله ديال الحجر الصحي والكونفينمون. فوالا الهدف هو اننا ندويو على كتاب في كل حلقه. اليوم غادي ندويو على واحد الكتاب اللي قريت يعني يومين هادي تقريبا، لونفونس دان شيف ديال جون بول سارتر. قبل ما نبداو نهضروا على الكونتوني ديال الكتاب خصنا نعرفوا شكون هو جون بول سارتر. دونك جون بول سارتر هو سي écrivain et philosophe ياك فرونسي، كاتب وفيلسوف. لو كورون برينسيبال ولا لا موفونس برينسيبال اللي اسسها جون بول سارتر هو ليكزيستانسياليزم. هاد لو كورون هذا نقدروا نلخصوه بجمله واحده: l'homme n'est rien d'autre que ce qu'il se fait. يعني بالعربيه انت كتكون النتيجه ديال الافعال ديالك، ديال الاختيارات ديالك، et donc انت هي كتكون responsable de ce que tu es. يعني ما يمكنش تغجوتي لا فوت على شي واحد اخر وتقول انا داير هكا بسبب شي حد ولا بسبب شي حاجه. دونك طبيعه الحال انا ما كنقولش هنا بانه جون بول سارتر عنده الحق ولا لا، ولكن حنايا كناناليزيو الفكر ديالو قبل من نشرعوا في الهضره على الكتاب، حيت ما يمكنش تقرا كتاب بلا ما تعرف شكون اللي كاتبه، لانه الا عرفتي شكون اللي كاتبه عاد غتفهم اكثر المضمون ديال الكتاب. اذا دونك قلنا شنو هو ليكزيستانسياليزم. دونك بين قوسين دونك باش نذكركم، بالنسبه لجون بول سارتر ما يمكنش يعني نتايا كانسان حر تقول بانه شي واحد اخر هو اللي ريسبونسابل عليك ولا على شنو وليتي ولا اشنو زعما فهمتي الحاله ديالك، لا سيتوياسيون ديالك ايتترا. يعني كاع هذوك اللي تيبداو تيقولوا واد الدوله ما درتش لينا ولا شي حاجه، ولا انا داير هكا بسبب شي سيستيم ولا شي بلاد ولا شي حاجه، بلاد فين كبرت ولا شي حاجه، قدر تكون شويه من الحقيقه في هذا الشيء. ولكن كون كان جون بول سارتر كيسمع سورتو شكون كيتقال في المغرب وقيله غيبكي بالدم. المهم واحد القضيه مهمه اللي خصنا نهضروا عليها حتى هي بالنسبه للإكزيستانسياليست هي انه بالنسبه للإكزيستانسياليست بنادم كيكون il existe par défaut ياك، et ensuite كتكون ليه عنده لا كاباسيتي بانه يفكر. contrairement ديكارت اللي كنتو كتعرفوه، الكوجيتو ديالو اللي كيقول je pense donc je suis. بالنسبه للإكزيستانسياليست راه le fait que انك tu existes يعني le fait que انك انت هنايا وعايش هو qui fait que t'as la possibilité de penser. إذن هادشي كيجيبنا tout ce qui est concept، يعني la création ديال les concepts. يعني le fait que انك عايش t'amène à réfléchir et donc t'amène à créer des concepts. مثلا الكونسيبت ديال العالم هذا سي ان كونسيبت، ولا الكونسيبت ديال كائن حي ولا être humain، ولا الكونسيبت ديال une chose شي حاجه، ولا حيوان سي ان كونسيبت. حيوان سي ان كونسيبت اللي حنايا on a créé et du coup qu'on a pu créer حيتاش دابور عندنا هاد الامكانيه باش نفكروا، وهاد الامكانيه باش نفكروا كاينه حيتاش حنا عايشين. دونك بين قوسين هادشي
اللي نقدروا نقولوا على ليكزيستونسياليزم يعني بطريقه يعني تيغ ياك وسهله باش نفهموها. اذا باش نبداو نهضروا دابا على الكتاب. الكتاب كيبدا كيدوي على واحد دري صغير عايش في واحد لا فامي اللي هي ملعقه، يعني ملعقين عندهم الفلوس. لا فامي فلوري، دونك الدري سميتو لوسيان فلوري. كي قلنا فامي ملعقين، باه عنده واحد لوزين، يعني بزاف الناس خدامين تحتو. و يعني اللي كيتبين من الاول هو انه البيرسوناج الي ديكري بحال شي واحد يعني عايش ولكن ما كي il est détaché من tout ce qui est matériel، يعني détaché de son existence. وهذا الشيء كيفكرنا peut-être que غنعاودو نهضروا عليه شي نهار اخر، مي بالكتاب ديال ألبير كامو l'étranger، البيرسوناج ديالو تقريبا نفس طريقه التفكير، ولا نفس بلوتو لو رابور مع لا رياليتي و لي في و لي شوز اللي كيطراو ليه. يعني بنادم، كاين شي بنادم اللي تيكون مثلا il subit، يعني كيوقعوا ليه شي حوايج و il est tellement détaché que il subit les choses، و il subit les choses وما كيعبرش على، ولا بلوتو ما كيحسش باش يعبر، يعني ما كيحسش اي حاجه اللي كيوقعوا ليه لي شوز، واخا هاد لي شوز هادو كيكونوا يعني قاسيين على الواحد، على شي واحد بيان سور اللي كيحس. اذا دونك قلنا هضرنا على البيرسوناج برينسيبال. يعني من الصغر ديالو هاد الدري هذا كيبدا كيفكر في شي حوايج اللي هما بالنسبه للاج ديالو، فهمتي، دي شوز اللي بنادم نورمالمون كيفكرش فيهم في داك لاج. ولكن بيان ايفيدامون هادشي يعني بعيد على الحقيقه، دون لو سونس او الهدف ديال الكاتب هنا هو يدوز دي ميساج اترافير داك البيرسوناج. مثلا واحد النهار كيكون لوسيان مع والديه، مع مو بلوتو، و كيبدا يخمم في لو كونسيبت ديال، دونك هنايا غادي نسطر على لو مو كونسيبت ديال لو جور، ou plutôt bon ديك الساعه ما كانش لو كونسيبت ما كانش il existait pas في le milieu donc culturel, mais on va dire que donc le concept ديال le sexe ديال بنادم زعما s'il est considéré comme étant un homme يعني راجل ولا امرأة. و كيبدا دونك كيكون دونك مع مو فواحد مجمع، كيكونوا شي ناس دونك جاو عندهم للدار، وكيكون الدري لابس بواحد الطريقه اللي هي اللي كتخلي الناس بانه يحكموا عليه بانه انثى. يعني كاينين شي ناس اللي ما كانوش كيعرفوه كيجيو لداك دونك كيجيو عندهم للدار وكيلقاوه لابس هكاك كيتصحابهم واش بنت الوغ كو هو ولد. وهاد القضيه هادي يعني كتخلي لوسيان كيبدا يفكر ويقول واش انا نيت بصح ولد ولا انا ان فيت انا كنكون داكشي اللي بغاوني الناس نكون. اي هنا كيبدا يفكر كيقول واش الوالده ديالي ولا الام ديالي واش حتى هي ولد في الحقيقه، ولكن لا سوسيتي يعني المجتمع ردها بنت. اذا ردها بنت دون السونس او كل شيء lui a fait croire que qu'elle était une femme. هاد القضيه مهمه جدا. علاش بديت هاد لا بارتي هادي؟ لانه هنايا اش كيحاول يدوز سارتر، كيحاول يدوز واحد ليدي مهمه بالنسبه ليه اللي هي ليدونتيتي
sexuelle ديالك elle est construite donc بالنسبة ليه elle est construite à travers la société ou là plutôt à travers les yeux de la société يعني نتايا كيولي كيتسحب راسك راجل حيتاش la société te fait croire que tu es un homme et pareil pour les femmes et هنايا هاد l'idée هادي علاش مهمة لانه سي بحال قلتي l'idée استبقات la création ديال ou là plutôt l'expression ديال la théorie du genre اللي تدارت في 1970 المهم السبعينات تقريبا وهنا غادي نرجعوا شويه للكاتب لانه خصنا نعرفوا عليه واحد الحاجه مهمه هو انه كان مجوج بسيمون دو بوفوار ياك سيمون دو بوفوار كيف خصكم تعرفوا انها يعني الام الروحيه الفيمينيزم هي اللي كريات لو موفمون ديال الفيمينيزم اذا ودفعت على حقوق المراه اتسيتيرا اتسيتيرا اي دوكو هنايا كيبين لك بانه جون بول سارتر كيدوز هاد الفكره de manière à militer dans في هاد لو سونس هذا ديال انه راه حنايا المجتمع ديالنا كيأثر علينا لواحد الدرجه اللي كتخلينا نقدروا حنايا نحسوا باننا اون ابارتيان لواحد لو جور اللي بالنسبه ليه دوكو هاد لو جور هذا مجرد فكره داكوغ دونك غادي نقدروا شي نهار نعاودوا نهضروا على هذا الشيء avec tout ce qui se passe في la scène culturelle et politique يعني كاع الناس اللي كيخرجوا دابا كيدويو على tous les genres qui existent ولا qui peuvent exister يعني نقدروا وقيلا الا بغى شي واحد يبدا يحسب في tout ce qui peut exister ما عمره ما غيسالي comme genre اذا وإلا مشينا من المنطلق ديال جون بول سارتر اللي هو حتى واحد ولا ديال لي زيكزيستونسياليست كاملين حتى واحد ما عنده يعني نو ديتيان لا فيريتي دون السونس ديال الحياه زعما كيف خصها تكون يعني نتايا كمخلوق عندك الحريه في اي حاجه كديرها والحريه بانك تاخذ القرار ديال كيفاش بغيت تعيش الحياه ديالك في هاد الفكره هذه كاين واحد الاستخفاف اللي مهم وانا ما كان اون ديزون سا ما كنصغرش من ليدي ديال جون بول سارتر ولكن هذه واحد القضيه مهمه خصنا نخليوها زعما في الدين ديالنا ما حدنا كنقراو الكتوبه بحال هكا لانه سي فاسيل بان البنادم يقرا كتاب ويقول فهمتي فيو كو السيد كيكتب مزيان وداكشي تكون داكور معاه ولكن ملي كتبدا تفكر شويه في لا بيرسون ديال ليكريفان وفي لو كورون ديال البوليتيك اللي كان تابع غنهضروا على هذا الشيء اتسيتيرا كتولي شويه كتغولاتيفيزي وكتقول كاينه شويه الحقيقه في هذا الشيء اللي كيقول ولكن يقدر بانه يعني فيو كو هو كيدافع على واحد الاجنده اكس يعني كيقدر ما يدويش على الحوايج كيف خص يعني بحياد 100%. دونك كنا كنقولوا انه هاد الفكره هذه ديال دونك لو جور ولا ديال الحريه بانك تعيش حياتك كيف بغيتي ولكن انه المجتمع كيضغط عليك بلا ما تشعر وكيحطك في شي كاز يعني وكي قلت الى شي واحد دابا بغى يحاول يحسب كاع لي جور اللي كاينين يقدر ما عمره ما يسالي لانه الا مشينا من هذا المنطلق ديال كل واحد يعني عنده الحريه يكري ان جور يديفيني راسو كيف ما بغى ونسينا بانه بوتيتر غنقول غير بوتيتر بنادم
a créé هاد les cases ou fait en sorte de mettre les gens dans des cases pour simplifier les choses في الحياة اليومية ديال بنادم لأنه الحياة tellement معقدة وفيها بزاف ديال لي دونك ديال لي input ولا ديال لي paramètres اللي ما نقدروش حنايا بالعقل اللي عندنا ناخذوهم اون كونط شاك فوا اللي بغينا تكون عندنا اون انتراكسيون في المجتمع ولا نديرو شي حاجه في المجتمع. الا نسينا هاد القضيه هادي نقدروا فهمتي ندخلوا في شي متاهات اللي ما عمرهم ما غيتسالوا. دونك هاد القضيه كيف ما قلت تقدر تكون فيها شويه من الاستخفاف بلي كولتور وبالعراقه ديال لي كولتور ديال plusieurs pays ou donc la majorité des pays on va dire ou la culture en général يقدر يكون فيها بزاف الاستخفاف من غير لا كولتور كاع داكشي اللي جاو به الاديان من ثقافه اوسي او من تعارف اللي تداولوا ولا اللي تداولناهم يعني تداولهم جدودنا لانه بغينا ولا كرهنا اديان واحد الوقيته جاو واثروا على كاع المجتمعات اللي كانوا عايشين في هذه الارض. وهذا الاستخفاف هذا خصنا نردوا ليه البال. اذا انا ما كندافعش على الاديان وما كندافعش على ليدي ديال سارتر غير جو كلاريفي لي شوز. اوكي دونك هذا السيد هذا دونك كنتبعوه في حياته كامله كيبدا دونك في حياته bien sûr en tant qu'étudiant en tant que qu'enfant d'abord puis en tant qu'étudiant. دونك الدري غادي نبداو نشوفوه يعني كيفاش كيتعامل مع الوالد ديالو كيفاش الوالد ديالو كيوريه يعني ديجا en tant qu'enfant بانه راه vu leur situation vu كأنهم بنادم زعما من لا بورجوازي وعندهم الفلوس وانه ce ne serait qu'une suite logique ان الولد يكبر ويولي حتى هو عندي يعني تحتو بزاف الناس كيخدموا ليه في لوزين ديال باه وكيوريه يعني كيفاش كيتعامل مع لي زوفريي ديالو مع الناس اللي خدامين عنده في لوزين. وهنايا جون بول سارتر عاوتاني كيدوز واحد لو بتي ميساج dans le sens ان لا بورجوازي ولا الناس اللي عندهم الفلوس كيدينيغريو ولا كيطيحوا من القيمه ديال الناس اللي خدامين عندهم dans le sens où ملي يعني quand tout va bien et que يعني les ouvriers كيبداو يربحوا الفلوس يعني شويه بالنسبه وكيقدوا حالتهم شويه بالنسبه لما كانت عليه قبل كيوليو زعما حتى هما كيبغيو يطلعوا في ريوسهم يلبسوا حوايج زوينين يشريو شي حوايج اللي ماشي اساسيين للحياه. وهنايا يعني كيحاول يبين لنا كيفاش مرت يعني موت لوسيان فلوريي كدينيغري شويه هي وصحاباتها كيدينيغريو شويه هاد الناس هادو و اي كومبري باه دونك اون جينيرال لا بورجوازي. وهاد القضيه هادي غادي ترجعنا لو كورون بوليتيك اللي كان تابع جون بول سارتر. وما نساوش ان جون بول سارتر اصلا عائلته يعني لاباس عليهم يعني ماشي ما فحالهمش داكوغ. باه مات ملي كان صغير ولكن باه كان بوليتكنيسيان جدو كان بروفيسور اغريجي ان المون كتب يعني واحد الكتاب واحد دار اون بلاص اون ميثودولوجي اللي كانت يعني مقدره في داك في التروازيام رايش ولا تروازيام ريبوبليك باردون. اذا يعني هو براسو ما جايش من اون فامي اللي حازقه دون سو سونس ولكن يعني بحكم انه واحد الوقيته في حياته لقى راسو مشدود في الحبس يعني تحت لي زالمون يعني الالمان شدوه لانه كان شارك يعني كاع كيف كاع لي جون اون اج كاع الناس اللي كان عندهم اللي كانوا فايتين واحد لاج كانوا ديك الساعه كيمشيو ملي كانت الحرب كانوا لابد خصهم يدخلوا في العسكر. سيد بحكم انه شدوه تعلم قال لك شنو هي لا سوليداريتي
et le sens ديال la communauté et ainsi de suite. يعني تقرب من من الفكر الاشتراكي الشيوعي. آه، وبحكم اذا هذا التقرب هذا ديالو لهذا الفكر هذا، يعني دابا كتشوف انه كيدوز دي ميساج. المشكله اللي كاين ولهنايا كيبان لك واحد التناقض شويه في عند المفكرين اون جينيرال اللي كيبداو المسيره ديالهم ب يعني ب بدي باز اللي هما كي بوف تيتر كونسيديري كوم سوليد. يعني كيبدا يجي عندك كيقول لك الانسان حر، والانسان من حقه يختار يعني كيف بغى يسير الحياه ديالو. ولكن هما براسهم كيجيو وكيبغيو يعني انديريكتومون كيبغيو يوريو البنادم زعما الناس كيفاش يعيشوا، ولا كيبغيو يقولوا بانه راه كاينه شي طريقه يعني اللي نقدروا نعيشوا بها كمجتمع اللي غتكون حسن. اذا انديريكتومون كيكونوا امبوزيو لينا ان مود دو في. يعني انديريكتومون كيكونوا امبوزيو لشي واحد اللي مثلا ما باغيش يكون اشتراكي ولا عايش باغي الرأسمالية ولا شي حاجه اخرى. يقدر شي مفكر اللي هو مثلا بحال جون بول سارتر يبغي امبوزي لو سوسياليزم ابري. دونك بيان ايفيدامون اشتراكيه دابور، ولكن فو كابري بان الاشتراكيه والشيوعيه على حقيقتهم، بدا كينحاز شويه السوسياليزم دون لو سونس لينينيست ديال لو تيرم، ويبغي امبوزي دونك هاد الفكر هذا على شي واحد. دونك هنايا غير سطرت على هاد البلان هذا لانه يعني كتقدر في الاول ملي كتقرا شي كتاب ديال شي واحد شي كاتب ولا شي مفكر بحال هكا اللي هو فريمون اثر على لا كولتور و ليستوار ديال لا فرانس، وكتكون كتقدسو، تقدر تكون تقدسو لواحد الدرجه يعني يعني بالنسبه لي كيكون هرم يعني فهمتي تمثال يعني شي واحد اللي فريمون كيباز كيف كنقولوا. ولكن ملي كتبدا تشوف حياه لا بيرسون كوم ان اتر هومان يعني بشر بحالي بحالو، وكيبدا يبان لك العيوب ديالو، كتبدا تقول يعني الافكار ديالو خصني نفرقهم على لا بيرسون. وحتى في الافكار ديالو كاينين شي حوايج اللي ما غيكونوش صحاح ولا لوجيك، لانه السيد بكونه بشر كان عنده اجنده. وغير بين قوسين هو ومراته دونك سيمون دو بوفوار كانوا دونك هادو واحد لي دوكيومون تديكلاسيفياو يعني دي دوكيومون ديال لا سي تديكلاسيفياو في عهد يعني البريزيدون ترامب، اللي كانوا كيقولوا بانه سارتر ومرتو وشي ناس اخرين المهم كانوا كيعاونوا لي ديزيرتور يعني العسكر اللي كانوا ما بغاوش يمشيو الحرب ديال فيتنام، واللي كانوا يعني كيعطيوهم الفلوس وكيعطيوهم يعني منازل في باريس باش يتخباو من بلادهم، يعني من لي زوتوريتي ديال بلادهم. وحاجه اخرى يعني بكاع هاد الدفاع ولا هاد لوفيرتور ديسبري ديال جون بول سارتر والدفاع ديالو على دونك في اطار بيان سور التناقضات، الدفاع ديالو على النساء وعلى دونك الحريه الفرديه في اطار بيان ايفيدامون لو ريسبي ديال لوتر، وفي اطار ليدياليزم ديالو. السيد كان كيخون مرتو دونك سيمون دو بوفوار اللي هي ماشي اي واحد كان كيخونها في الاخر ديال دونك بيان بلو طار دونك ماشي من الاول ديال لور مارياج مي بيان بلو طار كان كيخونها مع واحد السيده اللي كانت كطابي ليه لي تكست ديالو في لا ماشين. يعني بين قوسين كتشوف التناقضات ديال الانسان، ولكن انا ما كنحكمش بيان سور ما كنحكموش على الانسان،
تقدر تحكم على الافكار. انا ماشي هنايا باش نعطيك شي فكره على على التصور ديالي انا، واش انا واش انا جو بونس كو هاد الافكار صحاح ولا لا. انا غير كنقول كاع لي في وصافي. اذا من بعد لوسيان فلوري هكا كيفاش كيكبر. اذا في هذا الاطار هذا ديال البرجوازيه، ديال الاحتقار ديال الطبقه العامله، الطبقه الكادحه ايتترا، كي دونك في قرايته كيكون عنده دونك كي خصو كيبدا كيقرا دونك في ان ليسي في باري. دونك ensuite دونك في لي كلاس بريباراتوار، وتما كيتلاقى بواحد دونك واحد السيد اللي كيف كان دونك اللي كيف كيشرح في الكتاب كيبان ليه تيلمون سور دو لوي، يعني شي واحد اللي فهمتي ما كيتفافاش. يعني في حياته تيبان السيد يعني متيقن من داكشي اللي كيدير. يعني كيف كيقولوا شي وحدين بعض الخود دابا في الميليو ديال الويب، الكاريزما، واحد لو تيرم اللي دار بوم شويه في لو ميليو ديال يوتيوب وداكشي، كيفاش يولي عندك الكاريزما، كيفاش هذا. المهم خونا كان عنده الكاريزما، وهذاك لو كاريزم هو اللي غادي يجر لوسيان فلوري اللي عنده. بحكم ان لوسيان كان مضر، يعني باقي مضر في حياته، عنده كلكو زامي، عنده ان امي اون بارتيكولير اللي يعني اللي كيخرج معاه كي يعني كيكونوا يعني كيعيشوا هذيك الفتره ديال المراهقه اون فادير. وهذاك السيد يفا سافيري كو داك الدري دونك اللي عنده ديك الكاريزما وعنده داك التاثير على لوسيان، دونك واللي جر لوسيان اللي عنده دون سو سونس لا. دونك كان مشترك في واحد الجروب ديال لي جون ديال ليكستريم دروات، يعني اليمين المتطرف. قبل ما نهضروا على هاد ليفي اللي كان على لوسيان ديال الاقتراب ديالو من هاد الانسان هذا، خصنا نهضروا على واحد السيد اللي اثر فيه. دونك كان عنده واحد صاحبه في الليسي، يعني قبل من لي كلاس بريباراتوار، اللي عرفوا بواحد السيد. لا داعي لي زعما انا كذبش عليكم، ما فكرش الاسماء كاملين، يعني سان ديتاي السميه. وهاد الدري هذا دونك صاحبه عرفوا بواحد السيد اللي سنسيبل dans le sens ou artiste dans le sens انه يعني très cultivé. وبحكم انهم بجوج ديك الساعه مضرين وما عارفينش يعني شنو يديروا بحياتهم، وبداو يعني بداو شويه لا ديبوش، يعني خروج كي تنقولوا بداو كيخرجوا على الطريق، ما كيمشيوش للليسي، كيمنكوا القرايه، بداو كيشربوا يعني بطريقه عشوائيه. باسكو تقدر تشرب بطريقه يعني بعقلك، هما كانوا كيشربوا بطريقه عشوائيه. وهذاك السيد يعني غادي ياثر عليه، يعني دون لو سونس او غادي يبدا يقدسو يعني شيئا ما، وغيقدس داك المعرفه ديالو. وهذاك السيد غادي يبدا يعطيه كتوبه يقراهم، وبشويه بشويه يعني غادي يولي لوسيان غادي يتخلى على داك صاحبه اللي عرفه بداك السيد، وغادي يولي تتربطوا بداك السيد واحد العلاقه اللي هي غريبه. يعني ما هي صداقه، ما هي يعني علاقه حب. و فو كو تيكون تيقترب بزاف من داك السيد، عرفوا بوالديه. واحد النهار اذا والديه كانت عنده العطله، ووالديه وافقوا بانه يمشي مع داك السيد يعني شي قنت فرنسا اون نورماندي بور لي فاكونس. وتما كيبدا يعاود لنا سارتر كيفاش وقعت بيناتهم علاقه دوك الجوج. يعني وهاد القضيه هذه كيبين كيفاش
سارتر الهدف ديالو هو انه يقول بان اراه اي واحد يقدر يوقع عليه بحال هكا، وراه عاوتاني نرجعوا لي كاز والخانه اللي كيدخلك فيها المجتمع، وانه راه حنايا اون ديباس ولا كان اوني بلوس، يعني حنايا كتر من دوك لي كاز اللي كيخشينا فيهم المجتمع. anyway رجعوا للدري اللي كان معاه في لي كلاس بريباراتوار، اللي قلنا داك الدري كاريزماتيك واللي كان من اليمين المتطرف. يعني كيبقى معاه شويه بشويه الهضره حتى لوسيان فلوريي كيولي كيمشي للتجمعات ديال اليمين المتطرف. وكان كيعاود يعني قبل ما يدخل معاهم في داك المجموعه ديالهم، كيعاود كيفاش بداو كيعتبروه كيف واحد منهم، يعني داك لو سونتيمون دابارتونونس. يعني شحال من واحد دابا نقدروا نديروا الباراليل بدوك خوتنا الحياه اللي كيشدوا بنادم يعني مضر وكيبداو كياكلوا ليه في دماغه، والطريقه ديال يعني كيفاش كيجروه لعندهم هو هاد الاحساس هذا ديال انك في مجموعه يعني اللي يعني مع ناس اللي كيفكروا فيك، اللي كيهتموا بيك، اللي يقدروا يديروا اي حاجه عليك اتسيتيرا. و دوكو كيبداو كيديروا دي بلاغ هكا. كيفاش كتبدا القصه ديال لوسيان مع اليمين المتطرف؟ كيبدا يدير دي بلاغ على لي زيتني، على يعني لي جويف اون بارتيكولير. كيبدا كيقول بانه راه ما كيحملهمش اتسيتيرا. واحد النهار كيتلاقاو دونك بون هادشي كامل تا كي il décide واحد النهار بانه ينضم للمجموعه. اي ابري سا دونك من بعد الانضمام ديال المجموعه، واحد النهار كيتلاقاو بواحد السيد مسكين ما عليه ما به، دونك كيبان ليهم بالنسبه ليهم هما كيقولوا بانه سي ان جويف، وكيتلاحوا عليه كيضربوه، يعني كيعصيوه مسكين كياكل العصا مزيان. وشكون اللي غيعطي الدقه الاخرى زعما لداك السيد؟ هو لوسيان فلوري. وكيعاود في جون بول سارتر في ديك اللقطه كيفاش كانوا مجموعين عليه كي شي حيوانات كيضربوا فيه وكيخسروا ليه في وجهه، ومن بعد يعني كيبداو يتجاراو باش يهربوا بيان ايفيدامون ما يشوفهم حتى حد، كيتجمعوا في واحد القنت وكيبداو يسولوا في بعضياتهم واش انت لاباس هذا، وعادي بحال ما وقع والو. وهنا كيبين لك كيفاش يعني كيفاش لوسي ولا بلوتو كيفاش جون بول سارتر كيرسم لينا هاد الناس ديال اليمين المتطرف. المشكله مع جون بول سارتر وبيان ايفيدامون حنا كاملين كنعرفوا كيفاش الناس المتطرفين دايرين، يعني في كاع الافكار، يعني لا علاقه مع لا لوجيك، ما تدويش معاه في لا لوجيك اتسيتيرا. مي بون كاين واحد المشكل في الطريقه ديال الوصف، وما خصناش نجينيراليزيو. ميمكنش تجي وتقول لي هذا، يعني انت براسك كتقول لي ما ديرش بنادم في شي كادغ، وكتجي وكتحط الناس كيدويو بواحد الطريقه ولا اللي عندهم شي افكار يعني ولو جزئيه من على لا بوليتيك ولا على شنو واقع. يعني قدر ماشي كاع الناس ديال اليمين المتطرف مثلا عندهم شي افكار يعني على لي زيتني، على مثلا ندوي على هنا على فرنسا مثلا. ماشي بوتيتر ماشي كاع الناس ديال اليمين المتطرف كاملين 100% كيقول لك المسلمين خصهم يخرجوا من فرنسا اتسيتيرا. المهم اكزامبل، وهذا مشكل لانه انت كتقول لينا ما ديروش بنادم، ما ديروش الناس في لي كاز، وانت براسك كدير مجموعه ديال الناس اللي كينتميو لواحد الموفمون وكتحطهم في اون كاز. غتقول لي وي الانتماء ديالهم لذاك الموفمون بروف كو لا، لانه هو براسو كيقول بانه حسب الفكر ديالو كل واحد عنده
الحريه، دونك حريه الانتماء او لا، وكل واحد كيكون عنده تصور ديالو خاص بالحياه وبطريقه التعامل في الحياه. دونك كيكمل على الوصف ديال على هاد ليكسبيريونس هادي، وهكا يعني كيسالي الكتاب يعني. دونك دو لو بوت ديال لو بوكان تيقول لك لونفونس دان شيف، يعني هاد الطريقه ديريزوار ان بو ديال لا ديريزيون وديال الضحك، يعني بالعربيه بالدارجه كيطلع على الناس اللي ديال اليمين المتطرف، وكيبين بانه يعني بطريقه يعني شويه عشوائيه، دون السونس او انه كي قلنا كيدير دي جينيراليزاسيون، يعني كيقول لهم وانتوما الناس ديال اليمين المتطرف يعني كاملين تقريبا كتكبروا هكا لانه كتكونوا عايشين في واحد لي كونديسيون، يعني والديكم عندهم الفلوس، يعني في دي ميليو ايزي، وكيتفلى عليهم دون السونس كيولي كيقول لهم وانتوما كتصحابكم، يعني بانك باش تكون راجل خصك تكون كتعامل بواحد الطريقه، خصك تكون يعني فيولون، يعني دير كي شي حيوان في التعامل مع الناس، يعني اللي ما كيشبهوش ليك اتسيتيرا. اي دونك واحد الجمل بلوتو، واحد الباراغراف كيسالي به الكتاب اللي هو مهم، ولا انا جي تروفي انتريسون لانه كيرسم جوستومون هاد الفكره هادي ديال انه كيطلع على هاد الناس هادو. بلاتي نجيب الكتاب ونقرا لكم هاد الباراغراف. هاد لا سين هادي مهمه لانه كيدخل لوسيان فلوريي كيدخل لواحد البار وكيقول بانه يعني ابري ما وقع واحد المشكل مع واحد من صحابو اللي كان معروض عنده واحد الحفله، وعرض على ان جويف لديك الحفله، وهو دوكو ملي عرف داك السيد جويف ناض وزاد في حاله وما بغاش يسلم عليه. ومن بعد جا عنده صاحبو دونك كيلكو جور ابري، شي ايامات من بعد، باش يعتذر منه، وداك الاعتذار ديال صاحبو خلاه يحس بانه عنده بلاصه ولا عنده مكانه في هذا العالم هذا، وانه يعني كيف قال ما كيشوفش راسو، ما خصوش يشوف راسو اترافير سي يو، يعني بعينيه هو، ولكن بعينين الاخرين، كيفاش الناس الاخرين كيشوفوه وكيفاش الناس الاخرين كيضربوا ليه الحساب. دونك نبدا من هاد لا بارتي هادي اللي كيعتبر فيها انه هذه هي الحقيقه ديال الحياه ديالو. دونك كيقول première maxime, se dit Lucien, ne pas chercher à avoir en soi. Il n'y a pas d'erreur plus dangereuse. Le vrai Lucien, il le savait à présent, il fallait le chercher dans les yeux des autres, dans l'obéissance craintive de Pierrette et de Guigard. Guigard wa خونا صاحبو، و Pierrette اخت Guigard اللي هاد جوج هما اللي عرضوا عليه لديك الحفله. Dans l'attente pleine d'espoir de tous ces êtres qui grandissaient et mûrissaient pour lui, de ces jeunes apprentis qui deviendraient ses ouvriers. هنا كيهضر عاوتاني على المكانه ديالو في لا بورجوازي، يعني كانه عنده ديك لوزين وغادي خصو يتكلف بدوك لي زوفريي ديالو. Des féroliens grands et petits dont il serait un jour le maire. فيرول هاد البلاصه فين كانوا ساكنين ملي كان صغير، يعني خارج باريس. Lucien avait presque peur, il se sentait presque trop grand pour lui. Tant de gens l'attendaient au port d'armes. Et lui, il serait toujours cette immense attente des autres. C'est ça un chef, pensa-t-il. Et il vit réapparaître un dos musculeux et bossuet. Et puis tout de suite après, une cathédrale. Il était dedans, il s'y promenait à pas de loup, sous la lumière tamisée qui tombait des vitraux. Seulement ce coup-ci, c'est moi la cathédrale. Il fixa son regard avec intensité sur son voisin, un lent cubain, brun et doux comme un cigare. Il fallait absolument trouver des mots pour exprimer son extraordinaire découverte. Il éleva doucement
précautionneusement sa main jusqu'à 100 francs, comme un cierge allumé. Puis il se recueillit un instant pensif et sacré. Et les mots vinrent d'eux-mêmes. Il murmura « J'ai des droits. » Des droits. Quelque chose dans le genre des triangles et des cercles. C'était si parfait que ça n'existait pas. On avait beau tracer des milliers de rangs avec des compas, on n'avait pas à réaliser un seul cercle. Des générations d'ouvriers pourraient, d'eux-mêmes, obéir scrupuleusement aux ordres de Lucien. Ils n'épuiseraient jamais son droit à commander. Les droits, c'était par-delà l'existence, comme les objets mathématiques et les dogmes religieux. Donc, غادي نفوتو هادشي plus loin, كيقول غير باش نسالي الباراغراف. Une horloge sonna midi. Lucien se leva, donc كيخرج من داك البار. هادشي من بعد ما قال يعني على راسو كاع هادشي. واحد القضيه مهمه يعني في هاد لابارتي هادي، دونك اسمحوا لي غنرجع شويه. Et puis mode est à tout le monde. Aujourd'hui à moi, demain à un autre. Tout ça n'a aucun sens. يعني دابا كيدوي على واحد السيده كان مصاحب معاها وبدا كيقول بانه ما خصوش يبقى معاها. تيقول دابا على راسو il irait habiter à Férol, donc ديك البلاصه اللي قال غيولي مير فيها peut-être. Quelque part en France, il y avait une jeune fille claire dans le genre de Pierrette, une provinciale aux yeux de fleurs qui se gardait chaste pour lui. فين اخوتنا ديال المغرب ديال بغيتها جديده وداكشي كنشوفكم. Elle essayait parfois d'imaginer son maître futur, cet homme terrible et doux, mais elle n'y parvenait pas. Elle était vierge, hein. Elle reconnaissait au plus secret de son corps le droit de Lucien à la posséder seule. Il l'épouserait, elle serait sa femme, le plus tendre de ses droits. Lorsqu'elle se dévêtirait le soir, un menu geste sacré, ce serait comme un holocauste. Il la prendrait dans ses bras avec l'approbation de tous. Il lui dirait « Tu es à moi ». Ce qu'elle lui montrerait, elle aurait le devoir de ne le montrer qu'à lui, et l'acte d'amour serait pour lui le recensement voluptueux de ses biens. Son plus tendre droit, son droit le plus intime, le droit d'être respecté jusque dans sa chair, obéi jusque dans son lit. Je me marierai jeune, pensa-t-il. Il se dit aussi qu'il aurait beaucoup d'enfants. Puis il pensa à l'œuvre de son père. Il était impatient de la continuer et il se demanda si M. Fleurier n'allait pas bientôt mourir. Elle est bonne. Une horloge sonna midi, donc une horloge sonna midi, Lucien se leva, la métamorphose était achevée. Dans ce café, هنا حدد شكون هو يعني finally زعما عرف شنو خصو يدير في هذه الحياة. Dans ce café, 1 heure plus tôt, un adolescent gracieux et incertain était entré. C'était un homme qui en sortait, un chef parmi les Français. Lucien fit quelques pas dans la glorieuse lumière d'un matin de France. Au coin de la rue des Écoles et du boulevard Saint-Michel, il s'approcha d'une papeterie et se mira dans la glace. Il aurait voulu retrouver sur son visage l'air imperméable qu'il admirait sur celui de Le Mordant. Le Mordant هو داك السيد charismatique اللي كان كيقرا معاه في كلاس بريبا واللي جرو اليمين المتطرف. Mais la glace ne lui renvoya qu'une jolie petite figure butée qui n'était pas encore assez terrible. Je veux laisser pousser ma moustache, décida-t-il. أنا عاوتاني كتسالي الكتاب يعني بطلع عليهم يعني اللي هو يعني الهدف أنه يطلع عليهم ويرسم يرسم هاد الكاركتير ديال هاد الناس هادو اللي كيقولوا على راسهم انهم من اليمين المتطرف. وبهذا كنساليو الحلقه ديال اليوم. غنشوف يعني قدر تكون هذه هي هذا هو لونيك بودكاست اللي غندير يعني على حساب التفاعل اللي كاين مع هادشي اللي درت. الى كان يعني الى الناس كانوا انتريسي يعني ما غاديش نبقى ندير انا شي حاجه اللي حتى حد ما بغاها. الى كانوا الناس انتريسي كاينين جوج الكتب اللي نقدر نقترح عليكم. 12 rules for life ديال جوردن بي بيترسون و البير كامو ليترونجي لانه هضرنا عليه في الاول ديال البودكاست. فوالا في اطار محاربه عقليه المرقه دائما. طلع